شوفي تحلي بعينيكم تتقتلوه، جيب لكم السادس، تعرفوا زهري jamais يحبس. دوك حبيت نفهم حاجة يا حبابك، هادو صبعتين ديري بيهم فيديو تقول متضاربين على الورث شكوبي، هادو هما اصابع الاتهام. مش في الطليان ومش في سويسرا. سوق اهراس تتكلم، واللي يقول لك سوق اهراس ما فيهاش بلايص باهيه، تفرج بعينيك يا شيخ. يرحم بابك، هذه البلاصة لو كان تطلق فيها كلب وتقول له عيش هنا يطيح لك ويزيد ينبح عليك ويزيد يغزلك المشماشة باش يعبر على الغضب بتاعه. هذه البلاصة ما ينجم يعيش فيها غير بنادم واحد اللي هو ميزو. راك تحرش بيا عرجونة، سيد يهدر ويلهث، الاكسجين ما كاش، vidéo complet فيه زوج الوان، وراك حابني نعيش تما؟ راك حاب ندير لك كيما الكلب واقيل؟ كيفاش هذه دير لي كيما الكلب؟ راك حاب تنبح عليا؟ لا لا. اما لا راك حاب تطيح لي؟ لا لا. يا واحد الخبيث، الا المشماشه ناع الراس تاعك. استغفر الله.